6 أشخاص نزلوا يعوموا في البحر، وهم بيفكروا يرجعوا السفينة اكتشفوا انهم مفتحوش سلم الطلوع على السفينة. السلم لازم يتفتح من جوه، صعب يطلعوا على السفينة. خافوا جدا ان هم يقضوا وقت طويل في البحر، ممكن يهاجمهم قرش، كمان ممكن يموتوا من الجوع. وبنت سوزان موجودة جوه في السفينة ومحدش معاها. ديف فكر ان هو يطلع فوق العوامة، بس هو معرفش ووقع. كمان العوامة سربت الهواء اللي فيها. فكر ان هو يمسك العلم المتعلق على السفينة، بس العلم مستحملش وزن ديف واتقطع ووقع. الوقت بيعدي، هما مش هيعرفوا يكملوا عوم. سألوا ديف في طريقة تانية يطلعوا بيها السفينة ولا لأ. هي سفينته، بس هو قال لهم ان هو لسه شاريها وما يعرفش طريقة تانية يطلعوا بيها. بدأوا كلهم يلوموه عشان هو أخد سوزان ونط في البحر من غير ما يفكر يفتح سلم الطلوع. فجأة تليفون رن، جري كلهم على الصوت. لقوا التليفون محطوط جوه جاكيت. حاول جاك ان هو يشد الجاكيت، بس بعد ما خرجوا التليفون كان اتغرق مية. كمان مفيش شبكة في البحر. اتعصب، رمى التليفون. كانوا بيعيطوا كلهم، رجليهم وجعتهم من كتر محاولتهم الثبات في المية. فجأة عدى يخت من جنبهم، رفعوا ايديهم ونادوا عليه، بس اللي في اليخت فكروا ان هما بيسلموا عليهم وبعدوا بسرعة. طب هيعملوا ايه؟ جت فكرة لديف، قال لهم يقلعوا هدومهم كلهم، بعدين يربطوها في بعض ويحدفوها على السفينة ويتسلقوا عليها. عملهم ديف وشبكهم في عمود السفينة. فرحوا كلهم، حسوا انهم خلاص هيطلعوا، بس الهدوم ما استحملتش الوزن واتقطعت. ضاع عملهم تاني، مش لاقيين طريقة يطلعوا بيها السفينة. مسك واحد فيهم خنجر وغطس تحت السفينة يشوف في طريقة تانية لفتح السفينة ولا لأ، بس السفينة كلها مقفولة من تحت. الراجل مش قادر يتنفس، وهو طالع على سطح المية وقع منه الخنجر، بس هو مسكه بسرعة. بس بسبب حبس نفس ووقت طويل مش شايف الطريق كويس، خبطت راسه في مروحة السفينة. اتحمل الألم وطلع على سطح المية. فضلت ودانه تنزف، حياته في خطر. صاحبه جاك لما شافه قلق جدا، مسك الخنجر وقعد يخبط في السفينة بيحاول يفتح باب السلم. ديف لما شافه راح له ومنعه، وهو بيحاول ياخد الخنجر منه دخل جوه جاك من غير ما يقصد. الدم ملا المية، مفيش طريقة في البحر يوقفوا بيها النزيف، ممكن ينزف لحد ما يموت. حس ديف بالذنب. بصوا كلهم مش لاقيين ميشيل خافت ان الدم يكسب سمك القرش فاستخبت بعيد عنهم، بس هي مش قوية في السباحة. تعبت بسرعة ونزلت في قاع البحر. بسبب اهمال وانانية ديف مات 2 من صحابه. اتضايق جيمس منه وضربه بالبوكس. في الوقت ده ديف قرر ان هو يقول لهم على الحقيقة، السفينة دي مش بتاعته، هو شغال عليها، بس الغرور خلاه يقول انها سفينته واخدها من ورا صاحب الشغل، ولو بوظوها مش هيعرف يجيب واحدة تانية. وبص لاصحابه وقال لهم انا اسف. وفضلوا ساعات في نص البحر لوحدهم. صاحبة جاك مش عاوزة تستسلم، قررت تعوم لحد الشط عشان تنقذهم وتنقذ حبيبها، لكن المسافة بينها وبين الشط بعيدة جدا. مش عارفين هتعيش ولا هتموت. الجو ليل ونزل المطر. جاك المجروح مش قادر يستحمل، وجيمس مات في حضن سوزان. باقي من الستة ديف وسوزان، بس الرياح والأمواج كانت شديدة جدا، فقدوا الأمل. بص ديف في نضارة الغطس وفكر في حاجة، كسر النضارة وغرس العدسة بتاعتها في السفينة، وقال لسوزان تمسك فيه وتقف على كتفه، هي دي آخر طريقة يطلعوا بيها. بعد محاولتها كذا مرة أخيرا طلعت سوزان السفينة وفتحت السلم ودخلت الأوضة عشان تهدي بنتها. ولما ديف شاف السلم ما طلعش بسبب إحساسه بالذنب إنه كان سبب في موت 4 من صحابه، مش عاوز يعيش تاني. وبعد ما سوزان نيمت بنتها لقت إن ديف ما طلعش، اتغلبت على خوفها ونطت في المية تدور عليه، بس هو كان خلاص مات. في الآخر ما تبقاش حد عايش من الستة غير سوزان. وبكده يبقى الفيلم خلص. لو عجبكم الفيلم متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، وشكرا ومع السلامة.